جالسة كنتفرج في قسمه ونصيب الجزء الرابع، الحلقة ديال هذا النهار هذا. مهم اللي ما فاهمش قسمه ونصيب فرصة ثانيه. شنو ال concept ديال هذا الجزء هذا؟ هو غادي يجيبوا المشتركين ديال الجزء الاول والجزء الثاني والجزء الثالث، عيطوا لهم، اللي بغى يشترك راه دخل، اللي ما بغاش قال لهم لا. المهم في هذا الجزء هذا كاينه من المغربيات، كاينه صفاء وزكيه. في الجزء اللي قبل ديال صفاء وزكيه ما عرفاش اين يمكن جوج، يمكن الجزء الثاني كانت مشاركة زكية وصفاء. فداك الجزء في الاول فاش كانوا كيدخلوا قال لهم باللي لبسوا اللباس التقليدي، واللباس التقليدي ديالنا حنا كمغاربه هي اللباس بطبيعة الحال هي التكشيطه ولا القفطان. صفاء ما دخلتش في الاول، ما تحتش ليها الفرصة انها تلبس القفطان او لا التكشيطه المغربية. ففاش عيطوا لها لهذا الجزء هذا الرابع قالت ضروري غادي نمشي، غادي ندخل وندخل بالقفطان المغربي. داكشي اللي دارت، مشات جابت القفطان المغربي ولبساتو في الزرق، جاها كيسطي، جات كتحمق. اصلا المغربيات بومبا اختي. ما علينا، فاش دخلت بالقفطان المغربي كاين واحد الجزائري اللي سميتو مراد في نفس ال programme، بعدا باين غير من وجهه فاش يلاه شافها ومعاه هي عارفه بلي راها مغربية وشافها لابسه القفطان، صافي الدري صفار وخضار وزرق. زيد عليها جلسوا حاول انه يجبد الصداع ما بينها وبين هذيك اللي معاه اللي مازال غادي نذكرها. مهم الحلقة ديال هذا النهار شدها، جلسات هي وياه، قال لها علاش داخله بالقفطان؟ قالت له عادي بغيت. قال لها لا ما خصكيش تدخلي بالقفطان حيتاش الجزائر والمغرب كيدبزوا على ود القفطان، واش القفطان المغربي ولا القفطان الجزائري. وزيد عليها انت دبزتي مع دعاء. شكون دعاء؟ دعاء كانت في نفس الجزء ديال صفاء وزكيه، كانوا طلعوا في live غير هادي شي غير قبل ما يبدا هذا الجزء هذا، كانوا طلعوا في واحد ال live وقالت لها راني خديت شي جائزة ولا ما نعرف على ود القفطان المغربي، وهي تنطق دعاء قالت لها لا انا عارفه بلي القفطان جزائري ماشي مغربي. بداو كيتناقشوا ما بقاتش كتهضر معاها. فاش دخلت ما سلماتش عليها. هاد مراد هذا بقات واحله ليه هنايا، علاش تدخل صفاء بالقفطان وبغى يلصق شي مع شي، انت بديتي من الدقيقة الاولى بديتي كديري المشاكل، دابزتي مع دعاء. ملي انت متاكد ومتيقن ان القفطان جزائري ما تبررش. واش هي بررات ليك بلي القفطان مغربي وبدات كتناقش معاك؟ لا، حيت هي متاكدة بلي القفطان تقشيطه زليج الحريره بغرير. بقاو لكم غير تديونا حنايا وتقولوا لا نتوما راكم جزائريين. خوتي القفطان مغربي بغيتي ولا كرهتو. دلالة على هذا انت ما بغاتش تصرط ليك وهي مفتخره وداخله بالقفطان وما بررات لكش اصلا وما قالتلكش بلي القفطان مغربي وما عطاتكش حتى الفرصة انها تدابز معاك، والقفطان غيبقى مغربي. ما فهمتش انا في الجزء الاول اللي كانت فيه جيهان وفرح، يعني راهم بجوج بهم وحده راها جزائرية وحده راها مغربية، وهذيك جيهان فاش خرجات مشات دارت shooting بالقفطان، فرح كدير لها les likes فرحانة معاها، كلشي هو هذاك. هادو بنات اللي غادي توقع بيناتهم الغيرة والحسد وكيبقاو يتردوا في الهضرة. انت شريف راك دري، البنات وما داروهاش.